शाबान मुअज़्ज़म जो है हर रोज़ पढ़ने वाली अब्दुल वाहिद का वक़्त ज़ोहर में पढ़ी जाती है वो इंशाअल्लाह पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद शजरत नबुव्वत व मौज़िअत रिसालत मुख्तलिफ़िल मलाइका وبعد العلم وأهل بيت الوحي اللهم صل على محمد وآل محمد في الفلك الجارية في الجدد الغامرة يا من ركبها ويغرق من تركها المتقدم لهم مال والمتأخر ولهم زاهد واللازم لهم لاحق اللهم صل على محمد وآل محمد الكافي الحسين الغياث المنصر المستقيم وملجأ العارفين واسمة المعتصمين اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة قصيرة تكون لهم رضا ولحق محمد وآل محمد الآن وقضاء الحول منك وقوة يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الأبرار الأخيار الذين أوجبت حقوقهم وما استطعتم إلى اللهم صل على محمد وآل محمد قلبي بطاعتك ولا تقلني بمعصيتك وارزقني مواساة من ذكرت علي من رزقك بما وسعت علي من فضلك ونشرت علي من عدلك وأحييتني تحت ظلك وهذا شهر نبيك سيد رسلك شعبان الذي حفظت من قدر الرحمة والرضوان الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدعو في صيامه وقيامه في لياليه وأيامه طقوا يقضي قراره وإرضائه إلى محل إمامي اللهم فاعنا على الاستنار بسنته فيه ونيل الشفاعة الذي اللهم واجعل لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك محيا واجعلني له متبعا حتى إلى يوم القيامة عني راضيا عن ذنوبي غازيا قد أوجدت لي منك الرحمة والرضوان وأنزلتني دار القرار ومحل الأخيار اللهم صل على محمد इमाम ज़मान की ज़ात को बुलंद आवाज़ में हदिया